ها؟ لا ما شاركت بحرب، ما شاركت. لا. كان عكسي انت. ايه كنت عكسري. ايه اصابتني رصاص. وين؟ هنا بيدي. هذه تشوف ثلاث رصاصات. جاي عشان يقول انت يوم كنت بالحرب، يقصد يوم كنت عسكري، اصابتك اصابة رصاصة. ها شوف. عند الساعة. هذه النقطة، هذه وهذه وهذه، ثلاث رصاصات. جت بإيدك. ايه حرب 84 شاركت فيها. لا كنت انا بس سجن، ما ادخل بحرب، كنت بس سجن، بس سجن. واحد طلق عليك. لا ما هي طلقة هذه. ليش؟ ابرة. ليش حط عليك إبرة؟ ابرة اول كنت مرضان. نعم؟ كنت تعبان، تعب نفسي. ليه تعبت؟ حبيبتي. ليش؟ خلتني راحت. يلا يلا احلف. والله. ليش بتطق؟ آه من واجدنا، آه من واجدنا.